الوغ الشباب سي بون طوكيو تسمعني مزيان تسمعني مزيان سي بون اون كونتيني الشباب Oui, on t'écoute bien, monsieur, oui. تري بيان فوالا الوغ دابا فين وصلنا قبيله بقينا في الكالكول دونك الكالكول يلاه عاد ساليتو دونك اون اتوندون عاود لونسيت لا دوزيام رونكونتر في زوم تيجي بحال الشوط الاول والشوط الثاني قلنا كازيمون هنا بالنسبه للكالكول فوالا دونك مزيانه نيت هذيك لا بتيت بوز تتعاود افان دو revoir les données دونك دو recharger شويه لي باتري راه مزيانه ديك القطعه بهاد المرات هذا تخلينا نعاودو ناخذ لي فوالا الوغ هنا نبارطاجي عاوتاني ليكرون سي ديجا بارطاجي سي بون فوالا ياك ليكرون باينه سي بون شباب شوفوا ليكرون باينة. تري بيان الوغ دابا الا رجعنا عاوتاني للمعطى اللي قلنا قبيله كيفاش غادي نحسبوا هادوك لي دوني دونك اش قلنا عندي مبدئيا الا شفنا الطابلو ديالنا عاطينا اش قال لك لقى لي كاباسيتي وبزوان دو فينونسمون اذا ملي تهضروا على لي فينونسمون دونك غنشوفوا لي زانفيستيسمون اللي بينا نديرو الوغ نورمالمون اش اللي غادي يكون تيعطينا هو كاع داكشي اللي دخلنا اولا داكشي اللي عندنا حنا موفرينه الوغ هاد جوج الامور اللي دخلناهم واللي حنا موفرينهم هما اللي تيتسموا اش لي بارن اللي هو اليو ام بي بلس لي ترونسفير نيت اون كابيتال اش غادي نقصوا منهم داكشي اللي بدينا في الاستثمار اللي داز الاستثمار وداز لي زونتربريز اللي هو الاف بي سي اف بلس اش الفارياسيون ستوك وهاد القيمه يا اما غتعطيني كاباسيتي فينونسمون او بزوان دو فينونسمون اش اللي غادي يحسن في هذه المساله هو انني واش غنلقى القيمه موجبه ولا غنلقى القيمه سالبه حنا فاش حسبنا عطانا بالضبط شحال ناقص قبيله فاش يلاه درنا البتيت بوز دونك كملنا عطاني ناقص بالضبط 54703 اذا اش يقول لي هنايا 50 صافي دونك اش يعني لي هذا كاباسيتي ولا بوزوان besoin. Besoin de financement. voilà donc on a un besoin de quoi de financement شحال في هذا لو besoin de financement de combien de 54703 دونك هنا تيولي تيبان ليا بان راه عندي ان بوزوان دو فينونسمون ديال اش ديال 5463 هذا من جهه لان حنا تنينا على هاد لا بارتي الاولى اللي كانت غتخلق كيلكو بروبليم شنو هما الاسئله الاخرى اللي باقيين عندنا دونك لاحظتوا راه لي زاغريغا راه ظراف والله يعمر هضر راه غير نمشيو معاهم حتى حنا بشويه سي بون راه ما فيهمش مشاكل يعني راه تقريبا الا شفتوا انا داك لو شيما اللي خدمنا في الاول راه احسن طريقه باش تفهم لي زاغريغ اجاو قالوا لي من بعد قال لك ليزي انا قال لك كالكولي ليزي دابا حنا يلاه درنا اش كالكولي الوغ مي غايقول لي ليزي شنو هي لا بروميير فالور شنو هي لا ليكتور ديالها اش غنقول ليه Au هنايا Maroc. اون ماروك مزيان تري بيان اون 2000 ماروك 14. 2014 En مزيان هاتي 2014. فوالا اش اللي غادي نعطيو من بعد غنقول ليه او ماروك اون 2014 اش يبين لي هذاك ار تي ان اللي حسبناه في الاول لقينا بوزيتيف دونك ملي لقينا Oui. بوزيتيف اش نسميوه اكسيدون ولا بوزوان Augmentation. تنهضروا على اكسيدون سي بون دونك هنا اكسيدون دو كوا دي revenus et transferts reçus par rapport اش اش قلنا هي تسمع ديك كلمه نت يعني بحال هنا بتشرح شي في لا ليكتور بحال بتشرح لهم غير المعنى ديال هذه كلمه اش نت يعني اش غتقول لي revenus et transferts reçus de l'extérieur donc هنا excédent يعني فائض ديال لي revenus et transferts net reçus de l'extérieur par rapport aux revenus et transferts اش reçus oui oui Tokyo
Au Maroc, en 2014, les revenus et transferts reçus de l'extérieur sont supérieurs de revenus et transferts versés à l'extérieur de 53 410 milliards de dirhams. الله يرضي عليك مليون د الدرهم هي اللي غير يديك مليار دونك عرفتي كنت بالمليار سي بون نخليها بمليون سي في مي سي تري بيان برافو عليك دونك سي سكيل فو روتين Ah. فوالا دونك هذا هو الجانب الاول والثاني داك لو بوزوان دو فينونسمون كيفاش كيتفهم على Au Maroc, en 2014, euh, le Maroc a enregistré ان بوزوان un besoin de financement de 54 703. واش ماشي مشكل الا 07. درناها الا درنا قدام فوالا الوغ واش ماشي مشكل الا درناها بالموا دالي انغوجيستري ان بوزوان دو فينونسمون دو لا موا مشكل حيت اصلا مشكل هو راه بوجوه. فوالا اصلا Besoin même. حيت الموا اشنا باش عبرت على الموا في ديك الكلمه ديال بوزوان الكلمه ديال بوزوان Besoin. حيدت لي المشكل ديال الموا فوالا الوغ هادو من الامور الاولى اللي خصنا ناخذهم بهذه الكيفيه تري بيان الوغ دابا لا كيسيون سويفونت اللي غادي تكون دونك حنا هضرنا على لي ريفوني ترانسفير نت هضرنا على هاد لي بارتي ودرنا لا ليكتور ديالنا وحنا غاديين ترونكيل وديك دوك لي زاغريغال اللي الناس تيخافوا منهم بزاف راه ما فيهمش شي حاجه صعيبه سمون وحتى ديك البوليتيك بيدجيتير اللي فيها كتقول لك فيها بزاف لي فورمول غنجيو نخدموهم بنفس البرانسيپ شتي ديما شيماتيزي هذوك لي فورمول ياك شفتهم دابا شيماتيزي لي فورمول فهم شنو هو المعنى ديال لي دوني حيت شنو هو اللي صعيب اللي تلقى عند الدراري بعض المرات البي اي بي هو فهمتو تحفظوا فاش تحفظ هذوك لي فالور بلا ما تفهمهم اشنا هو المعنى ديالهم راه صافا كريا ان غرون بروبليم من بعد دونك انا ملي تكون عارف شنو هما المعطيات شتي كاع يمكن لا قدر الله تلفت عليك شي فورميل وهذه حاجه عاديه راه تتلقى كيفاش تخرج غلط يمكن تجاوب اما الا كنتي غير حافظ صافي مشى داكشي من الدماغ صافي تتوقف الوغ نوقفوا دابا في لا كيسيون سويفونت قال لك دونك لي دوني و لو بي اي بي بريفي اون 2015 اذا عندنا شي بي اي بي اللي بيكون في 2015 بريفي لانه مازال ما وصلناش ل 2015 دونك غادي نقولوا فقط لو بي اي بي بريفي الو هنا عطاوني دونك داك التمرين الثاني ما غنخدموش لان مازال ما عندكمش دابا دونك حنا درنا اتيتر يعني نتعلموهم فقط ولكن ما عندكمش في كومون بو دير في الكادر ريفيرونسيال يعني لا ميثود ديال لي موندغ كاري ما حطيناهاش في الكادر ريفيرونسيال دونك بلا ما نخدموا عليها حيت يمكن تحط في اي درس فهمتوا انا السؤال الثاني شفتوا اللي فيه اكس و اي وتحسب ا اي دالا اكس بلس هذا ما عندكمش هذا العام دونك هذا من فضل الله يؤتيه من يشاء سي بون دونك هنا السؤال اللي عندنا دابا قال لك اسيدي هو راه حيت ما تنساوش البي اي بي اش قال لك انايا عطيني البي اي بي ديال 2015 شوفوا معايا اول جمله تتقول لي بان لو بي اي بي كرواتري دو 4.4% متفقين قال لك اسيدي بان البي اي بي بيطلع بشحال ب 4.8 en 2015 selon le HCP اذا هي ديك 4.8 اش تمثل ليا شنو 4.8 اللي عطاوني تما c'est une variation متفقين c'est une variation ياك متفقين هذه 4.8 كيفاش غنحسبوها عقلتو قبيله فاش تنهضروا على لا فارياسيون اش تنديرو ديما شنو هي لا فارياسيون كنديروا العام فارياسيون نقارنوا بين 2013 و 2014 كيعطينا فارياسيون. ولكن رد البال هنا راه فاش واش عندي 2013 عندي 2000 غنديروا 2015 تهضروا في لافونيغ حيت هما راه قالوا لك حتى في 2015 ناقص السؤال 2014 2014 برافو عليك فواس مضروب فاش في 100 فوالا حيت الا جيتو شفتو هنايا راه قال لك بريفي شفتوها قال لك لو بي اي بي بريفي اون 2015 فوالا دونك العلاقه اللي قلنا كي تندخلوا ليكونومي خصنا نكونوا عاقلين عليها اشنا هي دونك هي لا فارياسيون هذه ما يمكنش تكون قاري ليكونومي وما نكونش عارفه يعني البي اي بي ديال 2015 بريفي بطبيعه الحال موا البي اي بي اللي عندي فاش في 2014 الى قسمتو على البي اي بي ديالاش ديال 2014 غادي يعطيني وضربنا هذا الخارج فاش في 100
غيعطيني لو طو دو كرواسونس، هادي الا بغينا نسميوها كيتسمى اش لو طو دو كرواسونس ولا الفارياسيون ديال بي اي بي بكل بساطه. الوغ هنا اشنا هو لو طو دو كرواسونس عطاوه ليا في هذا التمرين اللي هو قالوا ليه شحال 4.8%. البي اي بي 2014 عندي هو القيمه اللي حطوا ليا فاش الا جينا نشوفوا هنا في الطابلو، ها هي 911 723 911 700 واش و 23. اذا هاد لي فالور عندي، هذا البي اي بي ديال ديال 2014 وهذا لو طو دو كرواسونس. الوغ انا اش باقي ليا؟ شنو هو المجهول اللي عندي؟ هذا معروف، هذا معروف، هذا معروف. الوغ علاش نقلب انا؟ البي اي 2015 ردوا البال الا درت في المية راه بطبيعه الحال تيخصنا نردوا البال حتى لهنا نخدموا عليها. اذا هنا مباشره دونك البي اي بي اش غادي يكون؟ شكون اللي يعطيني لا فورمول؟ دونك هذه لا فورمول اللي غنخدموا بها بي اي بي 2015 اش بيساوي؟ انا بحال خدامين في المات تعود دابا. ولكن قبل ما نعوض بعدا نعطي لا فورمول دو كالكول، حيت ما تيقول لك اش عقل على تيقول لك كالكولي دونك 3 زيتاب. اشنا هي ليطاب الاولى؟ هي لا فورمول، عاد تنوض ديك لا فورمول تدي لها اش؟ لابليكاسيون نيميريك، عاد تعطي اش؟ الريزولتا. اذا ديما خصك تحترم هاد لي زيتاب باش ما تضيعوش النقاط، حيت في الوطني بحال كيحطوا في الوطني 2019 تيعطيك الطابلو وكاين تخيلوا داك الطابلو هو فريمون تيعاون الناس، وكاين اللي بلوكاد تيقول لك استاذ انا راه لا فورمول حط لي لا فورمول ولا لابليكاسيون نيميريك، وراه نورمالمون خصهم يحطوهم بجوج. يعني هنا كيفاش غادي ندوز في هذا لوكا؟ حتى هذه راه مقبوله في لا فورمول انا بالنسبه ليا، ولكن هنا من الاحسن نعطي لا فورمول ديريكت الكالكول. شنو هي؟ غتكون هي لو طو دو كرواسونس اش هنا قسمه، الا مشات للجهه الاخرى اش غتولي؟ نضرب فاش؟ في البي اي بي ديال اش؟ ديال 2014 مقسوم على اش؟ على 4.8 على 100. لا مقسوم على 100. على 100. مقسوم على 100 لان دابا انت اش اللي عندك هنا؟ كاين الضرب، ملي غيمشي للجهه الاخرى اش بيولي؟ قسمة. وهنا كاينه قسمه، ملي غتمشي للجهه الاخرى اش بتولي؟ ضرب. وهنا اش بقى لك؟ ناقص. ملي غنمشيو للجهه الاخرى اش غتولي؟ زائد. صافي متفقين. اذا هنا اشنا هي لا فالور؟ دونك طو دو كرواسونس هو شحال؟ 4.8 مضروبه 911,700 واش و 23 divisé par 100 plus 911,723. دونك غنشدو الكالكولاتريس ديالنا وغنديرو الكالكول. وانا سا مانتيريس، ولفو تحسبوا سي تري امبورطون. راه كاين تيقول لك الحساب هانيه نهار بحال السبور. تخيلوا دوك اللعابات بحال شي لاعب في الكره معلم، راه داكشي تنقول لكم بقاو ترينيو ديما معلم، ولكن جا قال لهم صافي انا دابا راه معلم ما محتاجش نتريني. دونك اش يوقع ليه؟ نهار تيبغي يلعب الماتش اش يلقى عنده؟ اللياقه البدنيه ما كايناش، سيرتو في هاد لي ماتير اللي فيهم دي كالكول وفيهم حويجات اللي هما بساط. الوغ شحال عطينا هنا في الفالور فينال؟ غتعطينا 955 408 دونك 955 400 955 985,704. بطبيعة الحال ضروري انك تعبر على ان ريزولتا، فانت من الضروري انك تعبر عليه. هنا اش قالوا لي؟ اون مليون دو درهم. دونك المهم نقول لي هنايا اون مليون دو درهم، ام تي اش اس. فاش يكون مليار تندير جوج ديال لي ام. صافي الشباب هنا نفهم المثال بالنسبه لهذا البي اي بي ديال 2015 واللي هو جوست ان بي اي بي اللي هو اش؟ بريفي، يعني غير متوقع، يعني ماشي بي اي بي اللي هو نقولوا 100% ماشي هو اللي غير. فوالا نكملوا لي دوني ديالنا اون ميم طون. هنا بالنسبه لينا لا كيسيون سويفونت اش عندنا من بعد؟ دونك قال لك اسيدي صافي حسب هذا البي اي بي
Alors, هنا قال لك expliquer l'effet de la baisse de l'épargne nationale sur la croissance économique. قال لك اسيدي اشرح لي منين غادي ينقص l'épargne على la croissance économique. شنو هو التأثير ديال هاد النقصان ديال l'épargne على في هذيك لا بالونس اللي عندنا على وي Il habite l'épargne, il habite les investissements, il habite la production, ou l'emploi ou la croissance. فوالا نفس الدوره كما جينا ياك عرفتوها. يعني انا ما بقاش انا نعطيكم مثال انا براسي وي السؤال ديال البي اي بي ديال 2015 وي يمكن نديرو اون اوتر ميثود نو ماشي مشكل قول لي اسمع لا ميثود نشوف شنو هي نديرو البي اي بي اللي عندنا النيت ديال 2014 نديرو 1 بلس لو طو 1 بلس لو طو سور 100 صحيح. عرفتوا علاش مزيان نشرح هاد لا فورمول الاخرى اللي قال فوتر كوليغ وزوينه مزيانه تري بون ايد. علاش؟ حيت الا جينا نشوفوها هنايا شوفوا شنو هي القيمه اللي قلت لكم انا هنا بي اي بي ديالاش باش نشوفوا العلاقه بيناتهم منين جات هاد القيمه اللي قال فوتر كوليغ. فهمتوا بعدا اش قال؟ لا tu m'as écouté non ياك فهمتوا لا فورمول اللي قال صاحبكم مزيانه لان غتنفعنا اكثر حتى هي هذه باش تسهل عليكم حتى الكالكول. اش قال لنا هنايا لو تو دو كرواسونس. شوفوا معايا هنايا الا جينا شفنا هاد القيمه هادي عندي هنا اش البي اي بي ديالاش ديال 2015 بحال بينا نشرو نقسموه على البي اي بي ديالاش ديال 2000 واش 14 ناقص هذا على هذا دونك كتعطيني هنا بحال عندي اش ناقص 1 وهذا الشيء مضروب فاش في 100 دونك هذيك طو دو كرواسونس غادي تولي ديفيزي باغ اش 100 ومن بعد اش بيوقع هذيك ناقص 1 باش تجي لهنايا دونك بلس 1. الوغ من بعد هذا هو القيمه اللي عطا هنا غتحيد ناقص 1 من هنا دونك البي اي بي ديال 2015 غيكون تيساوي البي اي بي ديالاش ديال 2014 مضروب فاش في لو طو دو كرواسونس ديفيزي باغ 100 ولا ديرو ديريكت اون بورسونتاج بلس 1. دونك هذه هي لا فورمول اللي قلتي سي سا وي صحيح سي بيان. ولكن انا بغي حطها ديريكت ماشي تبينها اجي تحطها ديريكت عندك الحق. وي ديريكتومون لا ماشي انا غير قلت لكم بانهم راه هما غير نفس لا فورمول غير هذا كدير كما كنقولوا في اي كيطلبوا منك تحسب بي اي بي كدير 1 بلس لوطو كتخرج نيشان لا فوالا ماشي مشكل صحيح. الا قال لك حسب البي اي بي الجديد راه تدير 1 بلس لوطو وتضربو في البي اي بي القديم صحيح. على ديريكت واحد زائد تعقل على كاع هكا دونك البي اي بي الجديد هو واحد زائد لوطو مضروب فاش في البي اي بي القديم واللي هي نيت نفسها هاد لا فورمول يعني هادو جوج ديال لا ديال دغيا لا هادي مزيان عجبتني هادي كنتيجه تخدم بها ديريكت يعني تتنقص عليك الحساب هادي ديريكت يعني حتى الحساب ما غيكونش بزاف فوالا. الوغ دابا لا كيسيون اللي هي جايه من بعد هنا دونك هضرنا على البي اي بي دابا اش قال لك شنو هو ليفي ديال لاباس اذا ملي غادي ما غيبقاوش عندنا الفلوس شوف غير في الدار ما عندكمش مثلا نقصوا الفلوس نقص المدخول سي بون الله يوفر الفلوس والله يكثر الفلوس سي بون دونك الله يخلي ديما كاباسيتي الفينونسمون تكون امين سي بون فوالا. الوغ هنا اش اللي بغينا مثلا كنا نقولوا الا كانوا الفلوس موجودين انا تنزعم تندير دي زانفيستيسمون تنتقدا دونك بزاف د الحوايج الفلوس قلال تنوقف تنحبس ما باقيش تنقدر ندير بزاف ديال الحوايج ما باقيش نقدر نفكر نسافر دونك التجاره راه بحال هكا بخاص الفلوس موجودين راه غادي تفكر انها دير دي زانفيستيسمون غادي تطلع ليكونومي غادي تعطي دي سوبفونسيون لبعض الشركات ولكن الفلوس ما كاينينش اش يعني لي هذا يعني انه تنبلوكاو في هذا لوكا. اذا هنا ملي تنقول بانه لابيس ديال لي بان اش تدير ديريكتومون دونك هنا ديميني لانفستيسمون ناسيونال فوالا دونك L'investissement qui سي بيان اذا هنا تتاثر وهنا كاين من بعد تعطينا اون اوغمونطاسيون ديالاش دونك لا بيس لا الا كانت برودكسيون فوالا يعني انه ليكونومي فوالا الوغ لانفستيسمون اش بيعطينا ان انفلونس على لانفستيسمون دونك الفكره اللي غادي نبيو ناخذوها اذا هبط لي باغ
هنا نشوفوا سؤال مزيان قال لك لا بيس ليبارن سور لا كروسونس شنو هو اللي في دونك هبط ليبارن يعني انه راه كانت اون كونسوماسيون دين بار في هذا الجانب دونك هنا اول حاجه غادي ناخذوها دونك عندك بزاف لي فيزيون لا فيزيون كلاسيك دونك تقول لك بان ليبارن دونك هذيك لا بيس كومبرومي لو فينونسمون دانفستيسمون يعني انه ما تتحبس من اننا نديرو ان فينونسمون ديال انفستيسمون لان ما عنديش فلوس وكاينز تيقول بانه راه هذيك لا بيس دونك تعطينا واحد تفسر واحد لا كومون بو دير واحد لوغمونطاسيون ديال لا كونسوماسيون وديال لا برودكسيون دونك اوتوماتيكمون الحاجه اللي غيكون عندها تاثير ديال على لانفستيسمون ولكن كاين تعطي تاويل الوغ لا بون ريبونس اللي خصها تكون هنا اللي في تيقول لي اللي فيه شنو هي النتيجه ديالها دونك النتيجه ديالها انه الكومبرومي دونك انا جو بريفير اننا نقولوا بان الكومبرومي لو فينونسمون دو لانفستيسمون لانه هو تيعطي علاش وقعات ولكن هنا تيقول لنا اشنا هو عطيني لي في يعني اشنا هو الاثر ديالها فوالا الوغ هنا حنا كملنا هاد لابارتي دونك لابارتي دي بلا ما نخدموها لان هاد العام ما بقاش عندكم هاد السؤال سي بون كنبي الاسئله اللي تنشطوني انا هاد السؤال تيعجبني بزاف ولكن هاد العام ما عندكمش لانه السؤال ساهل ظريف وفيه نقط شفتوهم شحال فيه نقطه اللي في لا بيز ممكن نجاوب عليه اللي في لابيز هو اش بغا يدير الفرين l'investissement. L'effet de la baisse de l'épargne nationale va engendrer la baisse de l'investissement national et aussi il va réduire la production et finalement la chute de l'économie. فوالا سي بون دونك بهذه الطريقه تمشيو بهذا الشكل سي تري بيان لانه ما بقاوش عندي فلوس دونك اوتوماتيكمون ما غنزعمش ندير دي انفستيسمون كثار دونك تتنقص لا برودكسيون انسي الوغ دابا لو دوكيمون 5 جاو عطاونا لو دوكيمون 5 جاو قالوا لينا حيت الكماله فهمتي علاش شفنا دونك لو دوكيمون 5 فاش كاين في البوليتيك مونيتير الوغ البوليتيك مونيتير قال لي هنايا دونك دوكيمون 5 قال لي كومبليتي لانيكس نيميرو 2 نمشيو نشوفوا هاد لانيكس نيميرو 2 خليو الاسئله ديما في بلاصه وحده ونمشيو هنا نشوفوا لانيكس نيميرو 2 دونك لانيكس نيميرو 1 جاوبنا عليه ها لانيكس نيميرو 2 قال لك ان اوبجيكتيف فينال ديال لا بوليتيك مونيتير une action de la politique monétaire وهنا دو كوز ليميتون سيت اكسيون هذا السؤال تيبان ما واضحش بزاف علاش لانه واش بينا نخرجوهم من التكست دونك بيسكو مرتبط بلو دوكيمون دونك غادي نمشي نخرجوهم من التكست نقراو التكست نشوفوا واش كاينين اولا واش غنعطيوهم من الكور يعني ماشي شي مشكل كاع اللي هو عاوز يعني واش غير هاد المعطيات واش غادي نجيبوهم من من التكست ولا غنجيبوهم من الكور الوغ هنا ان اوبجيكتيف فينال من لو تكست لان حاطينه في وسط لو دوكيمون الوغ هنا اش اللي قال لي ان اوبجيكتيف فينال دو لا بوليتيك مونيتير و اون اكسيون دو لا بوليتيك مونيتير يعني بحال هنا كون قالوا لي في السؤال حسن كتبوا اكستراير سي بون ا بارتير دو تكست سا بوكو مي باش ما يتحطش هذا المشكل نخليو هاد لانكس هنا باش نطلعوا عليه ديما وندوزو لو تكست ديالنا اللي هو كاين في لو دوكيمون 5 السؤال الاخر اكسبليكي لي زاتونت مزيان الوغ هنا اش قال لي miser sur la politique monétaire pour relancer la demande intérieure donc هنا تهضروا على ان بوليتيك relancer هي اش كاين جوج لي بوليتيك اللي غتعتمدوا عليهم كاين جو relance. الجو فوالا كاين Au لا stop رولونس او ستوب دونك ou la rigueur. لا ريغور سي بون الوغ هنا ملي غادي نهضروا على هذا ليكزيرسيس من الجمله الاولى تيبان لي علاش يهضروا شنو هي الجمله الاولى اللي قلنا لا رولونس Relancer la demande فوالا اذا لا intérieure. بوليتيك اللي بغينا نديرو هنا اش لا دوموند انتيريور et la production serait plutôt problématique. Donc, le taux de croissance du crédit bancaire n'aurait pas dépassé 3,5%. Il serait resté très loin du taux de 15%. Donc, تيهضروا على اش بغاو هما بغاو الهدف هما انهم relancer la demande intérieure. Donc, هنا relancer اش la croissance économique ها الاول صافي. Donc, هنا la bonne réponse هي اش relancer
اش لا croissance économique. قال لك اون اكسيون ديال لا بوليتيك مونيتير غنمشي نقراوها شوف شنو هي هاد لاكسيون نظركم شنو هما لي زاكسيون راماس مونيت. الوغ فوالا l'autodirection, شوفوا هنا اش قال لك لو تو كرواسونس كريدي بونكير نوغي با la réduction, lieu دونك هي اول حاجه بيهبطوا من داك لو تو كرواسونس دو كريدي بونكير ولكن en 2013 serait resté très loin de 15% donc هنا la réduction voilà هي كاع هذه باينه هذه اسهل la réduction de la quoi réduction, du taux de directeur de la banque centrale دونك هذه وحده اذا حنا هنا بنينا على هاد لا بوليتيك دونك هنا غادي نهضروا على لا ريدكسيون ديال لو طو ديريكتور اللي غادي ننزلوه بهذا الشكل من 3 حتى لاش حتى 2,5 en passant par 2,75 دونك هذه مزيان اشنا هو دونك هو الثاني غيكون عندنا لا بيس دو كوا de taux de croissance. دو طو ديريكت اشنا هو لو طو ديريكتور هو لو طو باش تتسلف اش لا بنك سنترال La banque, لي بنك لي بنك لي les بنك banques. فوالا وهذا العام راه داروها في المغرب داكشي بسببه ولاو تعطيو دوك لي كريدي ديال الشغل كورونا بشوي كان ايفينمون مهم هو فاش قال البنك المغربي نقص لو تو ديريكتور ياك عقلتو فاش قالوا ديك 2% في المجال الحضري 1.75% في المجال القروي غيعطيو الناس كريديات باش يبداو لي زانفيستيسمون الوغ دابا قال لك داروا جوج اليوم على وي داروا على كل شيء هاد الايام هادي راه خرجوا اليوم ولا البارح شي واحد اخر جديد داروا مؤخرا اخبار. دابا نحطوك في الجروب تشوف. تري بيان دونك طو ما كنشوفوا ديريكتور. لا هما هضروا على هذه المساله راه قال لك بينقصوا لك لو طو علاش لان دابا الناس صعيب اش كان تيوقع دابا الابناك تفهموا واحد البلانزين دابا الابناك في هذا الوقت اش كانوا تيديروا الناس وما كانتش كورونا اش غتكونوا تتقول كون دابا انتم كراكم دوزتوا الباك ياك غيكون في عقلكم جوج د الحوايج لي زيكول واش اخر الناس ياك صافي انت مزيان انت الله يرضي عليك والله الله يرضي عليك مزيان انا ابار النعاس اش يكون في بالكم من غير هذه المساله السفر السفر. السفر فهمتي العمليه كون ما كانتش كورونا غتلقى الناس بزاف غيفكروا في السفر دابا مع كورونا بريسك من انا الاول قليل فاش غتلقى شي واحد تيفكر في السفر لان لي غوفوني كانوا محدودين بزاف د الحوايج كلشي تاثر يعني ما غنقولوش كاين اللي ما تاثرش كلشي تاثر دونك بصفه عامه حتى اللي عنده سالير فيكس تاثر لان كانوا الناس تيديروا دوطخ تخيك الوغ هنا دونك الناس ما غيفكروش نهائيا في هذه الفتره انهم يزعموا على يديروا هاد لي كا دونك لا بونك اش بغات دير غتحاول بغات لا كرواسونس ايكونوميك علاش لان كانت واقفه كان عندنا السطوب ديال المعقول فهمتوا العمليات سيرتو في لي فيل الكبار كازا مراكش الرباط دونك غتوقف هاد القضيه بواحد الشكل اللي هو كبير هما اللي تاثروا بواحد النسبه اكثر الوغ لان بحال دوك اللي معتمدين على الفلاحه نقولوا ما وقفاتش بواحد النسبه كبيره ولكن حتى داك الفلاح بشكل او باخر تاثر لانه ما باقيش لقى فين تيسوق المنتوج ديالو الوغ هنا دونك كان واحد المشكل بسبب كورونا وقفات دونك اش خصنا نديروا لا غولونس اذا الحل اللي دارت ليطا هو لابيس وهكا تكون انت فاهم هذا الشيء تتولي تتهضر بحال تيجيك تهضر في ثقافه عامه اكثر ما انك تجاوب على الامتحان ديال ليكونومي وهذا الشيء اللي بغيتكم توصلوا له الوغ شنو هما دابا لي كوز اللي كيليميت شي حوايج اللي يقدر يحبسونا نديروا هذه الخدمه اش بيكون عندنا قال لك ميزي دونك لا بوليتيك مونيتير دونك سوري بلوتو بروبليماتيك دونك لو كروسونس دونك هنايا عندي مشكل ديال الا نزلنا هذه المساله ملي غنزلوا لو طو ديريكتور اش بيوقع لينا اش غيديروا الناس غيزعموا على الكريزيات غتجي بالكريدي بزاف غيولي الانفلاسيون. ليكيديتي دي مارشي مونيتير. فوالا يمكن توقع انفلاسيون والجمله الثانيه حتى هي مهمه تنقص لنا لا ليكيديتي تنقص لنا لا ماس مونيتير اللي عندنا في مارشي مونيتير. اكثر تيولي فاش حيت يا اما تيكون اون سيغ ليكيديتي يعني زايدين الفلوس يا اما تيوليو الفلوس ناقصين اذا توليو ناقصين ليكيديتي فاش يولي سوق ليكيديتي راه الله يمكن توقع لا ديفلاسيون كاع الوغ هنا لا ديفلاسيون حيت ما زويناش بزاف كلهم ماشي بالضروره لان ناقص الاثمنه وبقاو لكم هما راه مشكل يعني الشركات غيبداو الوغ هنا حاجه
Donc, هنا منين توقع هاد الموضوع؟ دونك المسألة الأولى والمسألة الثانية اللي خصنا نكونوا عارفينها هي أنه واش عندنا ليبارغن اللي هو كافي لهاد المسألة. إذا جوج ديال الحوايج، لأن ليبارغن ما غيبقاش، ها هي فين غتبان. En effet, la baisse de taux de croissance de crédit bancaire devrait plutôt s'expliquer par la faible capacité de notre économie. ها هي فين كتبينها ديريكت. شفتوها؟ À dégager une épargne suffisante pour son financement et à une seule liquidité du marché. هما الأجوبة باينين هنا، شفتهم؟ شنو هو الجواب الأول؟ اش قال لي؟ faible capacité. هي بعدا الأولى. faible capacité de notre économie à dégager une épargne suffisante pour son financement. حيت كون كانوا عندنا الفلوس في هذا لو كا باش يديروا الفينونسمون ديال لي زاكتيفيتي ما غيحتاجوش يديروا ينزلوا لي طو، كون كان عندنا لي بان كافي. والمشكل الثاني اللي غادي يمكن يوقع هو تكون عندنا اش اون سو ليكيديتي ديال لو مارشي مونيتير. دونك احنا جاوبنا على لا ديرنيير بارتي في هذاك الشيما. دونك عندنا اش جوج. الاولى هي اش لا سو ليكيديتي ديال اش ديال المارشي مونيتير، والثانيه هي اش هي لا كاباسيتي ديال اش ديال ان ديال ليكونومي باش دير لوطو فينونسمون الخاص بها. دونك ديال ليبارن لو فيبل ايبارن سي بون pour avoir une capacité de taux financement. ما عندناش واحد ليبارن اللي هو كافي. دونك هادو جوج ديال لي كوز اللي تيخليو هاد لاكسيون. حيت كيف تنقولوا نيت ديما عندنا لا ميثود صوت اش يقول لك شنو هما لي زوبورتونيتي، شنو هما لي موناس، شنو هما الحوايج اللي تيشجعوا، شنو هما الحوايج اللي تيحبسوك على انك تخدم على هاد صافي مزيان. سي بون، ما كاينش مشكل. سي كلير الشباب؟ Alors, la question suivante, Galik expliquer les faits attendus des actions menues par la BAM sur la croissance économique. Alors, expliquer les faits attendus. أصلا ملي تجاوب على l'annexe جوج راك وليتي فاهم هاد لي كا، ولكن هنا خصنا نقرا لو دوكيمون فريمون. شنو هو لي في اتوندو بار دونك موني بار لا بون. وشوفوا هنا هما حاطين لك اش لا كرواسونس ايكونوميك، يعني هذوك لي في ديال لي زاكسيون. شفتوا دابا الجواب فين كاين؟ هنا زيد السؤال الاول في لانكس، شوف محطوط راه هو قال لك شنو هو لي في على لا كرواسونس ايكونوميك. دونك انا كبحال بغيتي تخدم على هاد لي دون. الوغ هنا اش قالوا لي؟ فوالا une liquidité suite à la contraction observée des réserves internationales nettes. Alors, donc le resserrement du crédit par les banques qui en résulte laisserait donc présager donc une faible capacité de manœuvre des instruments de la politique monétaire adoptée. Alors, شنو هو اللي في اللي غيمكن يوقع هنا؟ وي شباب، شنو هو اللي في اللي غيكون هنا؟ ملي غينقصوا دونك ملي غينقصوا شنو هي لاكسيون اللي داروا؟ نقصوا من لو طو ديريكتور. الوغ ملي غنقص لو طو ديريكتور طبقناه. نتوما كيفاش غتكتبوا هادو بالجمل؟ انا تنكتبهم هكا. لا بيس دو طو ديريكتور فا اونتريني اش. انا تندير هاد الرموز، يعني بلاص ما تكتبها كي غتكتب ليه ما تكتبليش بحال هكا. عندك كنت كيكتب ليه بحال هكا في الوطني. دونك لا بيس ديال لو طو ديريكتور اش فا اونتريني اش لا بيس ديال لو طو ديال لي كريدي لي بون. سي بون. هاد لا بيس ديال لي طو ديال لي كريدي اش بتعطينا؟ بتعطينا une augmentation ديال لا دوموند. يعني متى نزلوا لو طو ديال الكريدي دونك اش يديروا الناس؟ تطلع لا دوموند ديال لي كريدي. وملي غطلع لا دوموند ديال لي كريدي فهذا تيعني بانه بيوليو فلوس، بتولي واحد لا سيركيلاسيون ديال الفلوس. هاد لا سيركيلاسيون غادي يتم الاستثمار ديالها في جوج البلايص، لا كونسوماسيون وفاش وفي الانفستيسمون. الا جا الكريدي شداتو اونتربريز راه غدير بها انفستيسمون، شدو يعني شخص عادي راه غيدير به كونسوماسيون. وملي غتولي الكونسوماسيون ولا الانفستيسمون دايرين تيعني بانه راه لا برودكسيون ولا راه خدامه، وهذا تيعني بانه راه كاينه اش بلوس دو كرواسونس تيطلع البي اي بي في هذا الحال. اذا هذا هو الهدف ديالنا. دونك غنقول ليه لا بيس دو طو ديريكتور va entraîner une
baisse de taux de crédit donc émis par les banques, ce qui va augmenter la demande, soit des ménages pour faire des crédits de consommation, ou bien des entreprises pour faire des crédits des investissements, ce qui va augmenter la production et après la croissance économique. Alors هذا هو اللي فيه حيت لاكسيون اللي كانت باينه، يعني خص يكون قبل ما نجاوب على هذا التمرين عارف شنو هي لاكسيون اللي تدارت وعارف كيفاش غتستخدم. دونك اليوم حنا خدمنا على الحمد لله. دونك دابا لاحظتوا كيفاش ولا لو ريتم ديالنا في التمارين كيفاش غاديين، ولا عندنا ان ريتم اللي هو بلو رابيد بارابور مع البدايه. لان اليوم خدمنا على اش، عاودنا راجعنا التمرين ديال اش الانفلاسيون، وكان خير اننا راجعناه. واش اخر خدمنا لي زاغريغا، وعجبني انا داك التمرين ديال زاغريغا لانه دابا خصكم تكونوا تهنيتوا فريمون. رجع شتي اش غديروا، غتساليو هذا التمرين عاود رجع عليه خدموه بوحدو، غتكون فريمون تهنيتي على لي زاغريغا مع سواء بلوبتيك ديال الريفوني سواء بلوبتيك ديال الكونسوماسيون. كتبقى لوبتيك السهله هي ديال لا برودكسيون، هذيك راه جو بونس كلشي حافظها هذيك الاولى ياك، هذيك ديال لا فالور اجوتي والو، دونك هذيك ما فيهاش مشكل. دونك الوغ هادشي اللي كاين دابا. اسكيليا دي كيسيون شباب في هادشي اللي شفنا اليوم. دونك غنوقفوا في لا بوليتيك مونيتير باش الحصه الجايه غنبداو في البوليتيك بيدجيتير. كاين شي سؤال ولا كلشي واضح؟ واضح. سي بون. باقي لينا سؤال صراحه، راه غير الوقت ما قدرناش نزعمو، ولكن راه بقى لنا غير سؤال واحد صغير هو ديال لا بوليتيك بيدجيتير. لكن هذاك خليه تنخدموا شي ثلاثه الحصه الجايه سيرتو البوليتيك بيدجيتير ما خدمناش. دونك المارشي خدمناه، لي زاغريغا ولا بوليتيك بيدجيتير اللي باقي ما خدمناهمش غادي نرجعوا لهم دابا نركزوا عليهم اكثر. وما خدمناهم شي جوج ولا ثلاثه تمارين في الواحد، غير هو غنرجعوا لهم اون ديتاي. وطني ولا لا؟ وي لي تي او ار تحطها في الوسط. شنو هما؟ تي او ار ما سمعتكش مزيان حتى الصوت. لي تي او ار تي او ار تي ار او لي تي ار او. اه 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 ضروري. الله ودي هادشي الناس يستوكيو هاديك كنت انا بحال اللي سول على البي اي بي واش كاين في الوطن، بحال واحد الاستاذ البارح اللي تروفي بارطاج هاد المساله. هذا تيعطيك سبب مباشر للانتحار ديالك. داك الاستاذ البارح كتبها وفريمون حسيت به لان ما تيسولش واحد واش. لا مي سي بون سي بون. انا فكره مهمه. ليدي هي اش، راه كاع هادشي اللي تحط راه كاين، كاع هادشي اللي تحط راه كاين. علاش انا نقول لكم شفتوا حتى كالدور، حتى كالدور فهمتي طوكيو بالنسبه ليكزومبل، حتى كالدور تيتحط بعض المرات. كاينين اسئله تيقول لك رسم كالدور. تخيلوا نتوما هذه القضيه، شفتوا ميم نعطيكم كاع اكثر الشباب التمرين ديال جو بونس ديال المونوبول ديال الكونكورونس بيغي بارفيت اللي فيه ليكو فيه الكومويا، هو خدموه انا بيني وبينكم. حيت كاين في كاين عرفتي انت نعطيك واحد القضيه سهله. عرفتي شنو هو الجواب ديال هذه القضيه كلهم؟ شنو هو الجواب ببساطه؟ هو الكادر ريفيرونسي محطوط فيه. سي بون طوكيو تسمعني مزيان؟ وي جو تيكوت بيان. تري بيان. الوغ انت عندي شتي كاين السيريه. يعني دابا فوالا شوف الكادر ريفيرونسيال راه ضروري ترجع ليه. دونك جيسبر ما عرفتش فين خليته المره اللي فاتت. دونك الكادر ريفيرونسيال هادشي مضروب هاد الشي تخيك. فوالا كادر ريفيرونسيال في ليكونومي راه فوالا سونس ايكونومي جينيرال ستاتيستيك ديما مصيفطينو مقلوب. فوالا نديرو ليه بيفوت على droite. فوالا شتي هنايا انت عندك المارشي كامل، عندك لو سيركوي، عندك لي زاغريغا هما كلهم محطوطين هما بلي زوبتيك ديال البرودكسيون ديال الريفوني. سي بون كاملين. عندك من بعد يعني لي ليميت الكونطابيليتي، عندك الريغولاسيون دو مارشي كامله. شتي ملي كتبين الريغولاسيون دو مارشي دونك راه حاط لك المونوبول وحاط لك ديتيرميناسيون اش تاع بري ديكيليبر وهذا. دونك خصك تكون عارف كاينه في الامتحان. عندك يلاه فيشر اللي ما كاينش في دوك لي زانديس حتى هذا خصنا نخدمو تمرين بحال هذا ديال درناه ياك خدمناه كاع ديال كالكولت لي زانديس لاسبيرز درنا شي تمرين فيهم. سي بون لي اي بي سي ولي بوليتيك. دونك هنا تهضر على لي ديسفونكسيونمون
وتعاود دوز البوليتيك مونيتير كاملة لي ماس وتهضر على لي ريزيرف وتهضر على المارشي مونيتير